التونسية، فمو ربح علينا دزوا يا شنيحي، البطولة لينا. Il y aura des matchs chocs, des matchs qui attirent la foule, كيما نقولوا, soit les médias, soit الناس, soit les observateurs. ان شاء الله الاسامي هذه بتاع المقابلات الكبيرة يكون زاد كذلك مردود كبير، يكون سمعه كبيرة لكرة القدم التونسيه. والله شوف، خلينا نقول لك، انا في اسبوع واحد النادي الافريقي مش يلعب deux classico plus derby، خاطر بعد الماتش الثالث ما تنساش مع l'Étoile زاد في سوس. انا ديما فما عندي مبدا نقولوا c'est le jeu sublime l'enjeu ولا l'enjeu sublime le jeu plutôt. معناتها كل ما فما مقابلات كبيرة الا اللاعب يبدا متحفز، الا اللاعب زاد يستحضر روحه لبرا، الا ما على المستوى التحضير يكون ممتاز، على مستوى التحفز يكون ممتاز. ان شاء الله هذاك يزيد ياثر على الاداء بتاعه. على ذلك احنا حاضرين، حضرنا البلاي اوف على كل المستويات، على المستوى البدني وعلى المستوى الثاني، على المستوى التكتيكي، ولو انه كنا منقوصين في الفترة هذيك. لذلك انا نجم نقول النادي الافريقي حاضر جاهز باش يخوض الفترة هذه ويكون فاعل في الفترة هذه ان شاء الله. ظاهريا صفاقس عندها مشاكل، باطنيا الفريق هذا عمل له التحضيرات الصيفيه، الفريق هذا جاهز. صفاقس من الفرق تعتبر مراهن جدي على اللقب، لانه عندهم لاعبين عندهم خبره، لاعبين سنة فاتت لعبوا من اجل اللقب، السنة هذه موجودين مع بعضهم من فترة التحضيرات، عندهم سنين مع بعضهم aussi. alors يغلط في الناس اللي يقول النادي الصفاقسي ماهوش فريق يراهن من اجل اللقب، لكن اذا باش يقابلوا النادي الافريقي اللي هو جاهز 100%، فريق كبير، فريق عنده potentiel individuel، collectif، تبارك الله وما شاء الله، فريق اللي هو في الفترة هذه في نسق تصاعدي، sur une courbe ascendante. alors ان شاء الله احنا هذايا باش نستغلوه كما يجب حتى نبدا الفترة هذه بالايجاب ان شاء الله. تو معك شفت معناتها les équipes الكل الكبار معناتها اللي ترشحوا، ماتشوات bien sûr، كل ماتش باش نلعبوه لازمنا كل ماتش نحضروه comme il faut، ماتشوات صعاب ماهم سهلين. ان شاء الله باذن الله نكونوا حاضرين وكل ماتش نحضروه كما يلزم، par étape، كل ماتش نكونوا نحضروا الماتش. تو ماتش صفاقس ومن بعد كم ماتش صفاقس نحضروا. النادي الافريقي يعني confirmينا في الديربي، زدنا confirmينا في بنزرت اللي ماتش صعيب برشا، وقلت ربي ما عندنا حتى خيار، ان شاء الله ربي يجيبنا في صواب وناخذ 3 points تاعنا. ماتشات coupe هذوما مش بلاي اوف، وقلت ربي لاباس ان شاء الله. قلت ربي تو كان قلت لك لازم ناخذوا بالماتش بالماتش. طبيعة مرحلة مهمة برشا، محضرين، باش تكون جمعة صعيبة برشا فيها صفاقس و l'Étoile و l'Espérance، في صفاقس و l'Espérance و l'Étoile، donc عارفين روحنا على شنو قادمين. ان شاء الله محضرين، نبداو بماتش صفاقس، ان شاء الله معنا نفوزوا ب 3 points تاعنا، هكاك ندخلوا لمرحلة البلاي اوف بداية طيبة. ان شاء الله ربي يوفقنا في الماتشات الاخرين. هما الجمعية كبيرة، donc جمعية تلعب على les titres، donc الجمهور مطالب، معناها c'est normal المطالب نتاعو باش تكون معناها les titres. ان شاء الله نكونوا موفقين ان شاء الله كالعادة، لكن هذا كل ما يجيش وحده، يلزم هما يكونوا معنا، يلزم يقفوا معنا كالعادة، معناها كيما مستانسين كيما مسنسين. ان شاء الله الناس الكل نكونوا يد واحدة باش نوصلوا معناها l'objectif بتاعنا اللي هو التتويج بالبطولة. مش وقت كبير باش ن préparيو، mais je pense باللي عندنا حنا رانا ن préparيو match par match، و après le résultat اللي درناه اللي عملناه في الكاس تسمى ال moral راه bien كل شيء. ان شاء الله ن préparيو الماتش الاول هو الصح باش نفوزوا بالمقابلة الاولى، هي اللي عليها l'importance. je pense باللي احنا ب les moyens اللي عندنا و la récupération ان شاء الله on va gérer، وعندنا un bon groupe، même اللي كور ولا اللي ما يكور سما عند كاين les remplaçants كل شيء. حنا نخمو toujours الماتش الاول هو الصح، parce que الماتش الاول لازم نفوزوا به باش ندخلوا في الجو الباهي.